commencer aujourd'hui un cours qui est très intéressant pour les élèves du troisième année collège, matière physique. Un cours pour la première semestre concernant la matière. نبداو على بركة الله le cours. Bon, quelques matériaux au quotidien. quelques matériaux quotidiens يعني بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. Activité. Qu'est-ce on remarque ici? On va observer des images comme du bois كما كتشوفوا معنا الخشب. كنشوفوا un bateau, كنشوفوا du verre, كنشوفوا un verre d'eau. Voilà, d'où des éléments qu'on trouve dans notre vie quotidienne. Alors, comment on peut distinguer entre un corps et un matériau? Un corps, اللي هو جسم, وun matériel, اللي هي مادة. بخلاصة وبواحد الشرح بسيط. المادة هي كتكون comme matière première, مادة أولية. لا يدخل في صنعها الإنسان، يدخل في صنعها الله عز وجل. يعني ربي هو اللي كيصايبها، هو اللي كيعطيها لنا. والجسم لو كور هو اللي كيدخل فيه الإنسان وكيصايبه. مثلا كما شفنا هاد لو بوا جا من الطبيعة، جا من الشجر، والشجر عطاه لنا الله. دونك سي ان ماتيريال، هي مادة أولية. وهاد لو باطو واش كان هكا تخلق هكا؟ لا، الانسان صايبو ورجعوه لهاد الشكل هذا. دونك هذا كور. هاد لو باطو هذا كور. هاد الكاس راه ما كانش في الاصل هكا، دونك سي ان كور. الكاس هذا ما كانش في الاصل هكا، سي ان كور. الزاج كوم ماتيير بروميير سي ان ماتيريال. الزاج ماتيير ماتيريال. اسكو سي كلير؟ دونك اي حاجه كيدخل في صنعها الانسان كتسمى ماتيريال. واي ماده اوليه قبل ما نصايبوا بها شي حاجه كتسمى ماتيريال، واللي كيصايبها الانسان كيتسمى كور. باش نكونوا يعني مفاهمين على هذه النقطه هذه كي تري انتريسون. دونك لو بوا اون جينيرال، لو بوا خشب يعني جاي من الشجر. سي اون سبستانس كي لوي كومبوز دو بوا، يعني كتكون من نفسها. عندها اون فورم بروبر؟ لا، فيها فورم وحده هو لو بوا. يعني ما كتكون من حتى شي ماده اخرى من غير لو بوا. فونكسيون ديالها عندها اون فونكسيون ديفيني؟ نو، ني با ديفيني، هي لو بوا. يعني لو بوا من غنصايبو به شي حاجه كتسمى ديفيني، ومن كيكون كوم ماتيير بروميير كيكون ني با ديفيني ولا نون ديفيني. ان باطو اللي هو يعني الباطو كنعرفوه مناش كيتكون سي كومبوزون، كيتكون دو بوا. ان باطو تو سامبلومون يعني ديك القارب ديال الصيد، ماشي الياخت او لا، قارب الصيد كيتكون من لو بوا، كيتكون من ماده وحده. واش عندها فورم بروبر؟ وي، هاد لو فورم بروبر هو داك الباطو. يعني راه من لو بوا صايبنا واحد الباطو، درنا له واحد لا فورم، عطيناه واحد لا فورم. سي اون فونكسيون ديفيني اللي هو الباطو. يعني صايبنا بهذاك الخشب، صايبنا كاس ديال الخشب، لا فورم ديفين ديالو هو داك كاس الخشب. داك الخشب صايبنا منه باطو، داك لا فورم ديفيني ولا فونكسيون هي الباطو. دونك باش نكونوا متفاهمين، كاين ان اوتر باطو كي كونتيان دو بوا، كيكون فيه لو بوا و لو فير و لو بلاستيك، ويقدر يكون فيه الحديد. سي ان باغ اكزومبل ان يخت او لا قارب من نوع اخر. سي كومبوزون، هذا سي كومبوزون ديالو هما البوا و لو فير و لو بلاستيك. عنده اون فورم بروبر، عنده واحد لا فورم اللي كتناسبو، وهاد لا فورم ديالو عندها اون فونكسيون ديفيني اللي هي الباطو. ان فير اون جينيرال سي ان فير، ما عرفناش هاد الفير ديالاش. ان فير كيتكون من لو فير. واش عنده اون فورم بروبر؟ نو، عنده بزاف ديال لي فورم، نقدر نصايب بيه بزاف ديال لي فورم. ما عندوش اون سول فورم بروبر، عنده بلان دو فورم. عنده سي اون فونكسيون ديفيني. ما عرفش انا هذاك لو فير ديالاش،
واش ديال الماء او لا ديال الزاج او لا كاس او لا طبسيل او لا ما عرفناش، ما عندوش سي با ديفيني، ما عندوش واحد الشكل اللي خاص به. الا قلنا واحد لو طاس ديالاش ديال الزاج، هو اونفير طاس صايبو الانسان منين كيتكون من الزاج. واش عنده اون فورم؟ وي، هاد لا فورم هي طاس معروف. اون طاس عنده واحد لا فورم، ما يمكنش هذاك الطاس نبدل لا فورم ديالو، ماشي هو عباره عن اون باطا موديل نبقى نبدل لا فورم ديالو، عنده اون فورم بروب وحده، ما عنديش جوج. هاد لا فونكسيون ديفيني وي هي الطاس وهذيك الكاس اللي كنشربوا منه كلير. طاس دوزيام طاس اللي كتكون من لو فيغ ولا ميتال، كتكون من الزاج ou l'aluminium par exemple. عنده une forme propre وحده seulement، عنده une forme propre. وهاد la forme propre elle est définie، هي la tasse. Alors quelle est la différence entre un objet et un matériau؟ شفناها دابا. La différence c'est que objet كيكون صايبو الانسان بحال لو باطو وبحال لا طاس. Un matériau, c'est une matière première que نجبدوها من la nature, كنجبدوها نيشان من la nature. Est-ce que c'est clair? Bien, on va continuer. Définition. Un matériau provient de la matière première qui a été transformée pour entrer dans la fabrication d'un objet. هي اللي كنستعملوها باش كنصايبوا les objets بحال le verre, le ciment اللي هو السيما, céramique اللي هو الزليج, l'inox, le fer, l'aluminium, etc. Un objet, c'est quoi? Est un être physique possédant une forme. عنده واحد la forme. وهاد la forme ما يمكنش تتبدل. C'est un objet constitué ou la construit et nommé pour remplir une fonction bien déterminée. أنا بغيت نشرب خصني كاس ديال الشرب. ما نشربش طبسيل، عنده واحد la forme اللي كنشرب بها. L'objet peut être constitué par un ou plusieurs matériaux. بحال الكاس ديال الزاج فيه ماتيريال واحد، يقدر يكون كاس فيه بزاف ديال لي ماتيريال. باب يقدر يكون فيه ماتيريال اللي هو بالزاج ديال الالومنيوم، يكون فيه بزاف ديال لي ماتيريو. كلو مثلا، كلو اللي هو جسم كان عباره عن حديد ولا كلو، دونك كان حديد اللي هو ماتيريو ولا كلو اللي هو اوبجي. كلو اون فير، وكاين ريغل اون بلاستيك، وتقدر تكون ريغل en aluminium ou la règle en inox, une voiture, etc. Un exercice. Donc, on a un objet ou on a un matériau. Une bouteille en plastique. Une bouteille en plastique. Ça, ça veut dire est un objet. بلا ما نناقشو. Portefeuille. حامل أوراق من الكوير. C'est un objet لأنه صايبو الإنسان، donc c'est un objet. باش نفرقوا ما نبقاوش ندوخوا في هاد النقط هادو. لو كويفر معروف كنجبدوه من باطن الارض، سي ان ماتيريو. بلاستيك كنجبدوه من لحاف الاشجار ومن بزاف ديال لي زينيمون، دونك سي ان ماتيريو. كاوتشو سي ان ماتيريو. البورسلان الخزف سي ان ماتيريو. ان كرايون صايبو الانسان دونك سي ان اوبجي. فوالا. كلاسمون دي ماتيريو. activité. Un tournevis وهذاك التورنوفيس اللي كيخدم به التيسيان. تيستر هو اللي كيشوف واش الضوء دايز ولا لا. تيستر est un objet contenant un dispositif فيه بزاف ديال المواد permettant théoriquement de vérifier s'il y a un contact électrique et sous tension. يعني كيبين لنا واش دايز الضوء او لا. Préciser le rôle de chaque matériau. Que peut-on conclure? Donc, l'élément, فيه بزاف، فيه الحديد، فيه البلاستيك، فيه الألمنيوم، فيه الزاج، فيه بزاف ديال لي زيليمون. Donc, نشوفوا les familles des matériaux. Les familles de matériaux, عندنا 3 familles de matériaux, ni plus ni moins. عندنا les métaux اللي هما المعادن، الحديد، الألمنيوم، الذهب، الكويفر، النحاس، etc. Le verre اللي هو الزاج، و le plastique هو البلاستيك.
غنشوفوا نقارنوا la conductivité électrique. C'est quoi la conductivité électrique؟ هي الموصليه ديال الكهرباء. الا شدينا واحد القطعه ديال الحديد ودرناها في البريز بطبيعه الحال غيضربنا الضوء. Ça veut dire نقولوا il est bon conducteur. موصل les matériaux كاملين sont des bons conducteurs موصلين للتيار الكهربائي. Le verre لا, le verre il nous protège contre le, le courant électrique. Il nous protège contre le courant électrique. يعني كيحمينا من اخطار التيار الكهربائي. نقدروا نديروا راه كنديروا في لي زومبالاج ديال لي فيل الكتريك. البلاستيك حتى هو كيحمينا من التيار الكهربائي. دونك ماشي كوندكتور الكتريك. لي كوندكتور هما لي ميتaux. كوندكتور دو شالور يعني موصليه الحراريه. لي ميتaux الا درتي طيبتي الحليب في لينوكس قصتي تشوط. دونك سي ان بون كوندكتور. لو فير موفي كوندكتور يعني الا خديتي مثلا حليب سخون ودرتيه في ان فير شنو تقدر تحرق شي شويه ولكن tu résistes تقدر يعني تقاوم. لو بلاستيك n'est pas un conducteur du chaleur وبالتالي كنديروه مثلا في دي كاسرول في اليد ديال الكاسرول كنديروا ان بلاستيك باش ما يحرقناش مزيان. ريزيست او شوك مقاوم للاصطدام. لي ميتaux il résiste au choc. الا شفتي قرعه ديال الكانيت ديال المناضه وحطيتي رميتيها دونك ما كتغيرش ما كتهرس ما حتى حاجه. لو فير non ne résiste pas. Le verre ne résiste pas دغيا كيتهرس. والبلاستيك كاين شي وحدين يعني اللي ما كيوقع لهم والو وكاين اللي شي وحدين كيديفورماو كتم لا فورم ديالهم ما كتبقاش يعني كيتشوه. Réaction avec les matières. Les matières, par exemple, avec les matières chimiques. Les métaux, oui, ils réagissent avec les matières chimiques. Il y a un métal en aluminium ou un produit chimique, c'est très dangereux qui est خطير ويقدر يعني توقع تكون يولي بيرميابل يدوز لينا داك لو برودوي شيميك كامل. الا حطينا ان ريسيبيون اون الومنيوم ودرنا فيه ان برودوي شيميك لغد ليه غتلقى ما تلقاش كاع البرودوي شيميك غتلقاه ديسباري يعني الى ايتي ديسباري. لو فير نو والبلاستيك نو. وبالتالي مثلا لو جافيل اولا الماء القاطع كما كتشوفوا كنديروه في قراعي ديال البلاستيك وكنديروه في القراعي ديال الزاج. الخاصيه ديالهم ما كتفاعلش نو رياجي با افيك لي فير اي لي بلاستيك ولكن ils réagissent avec les métaux. Opacité, ça veut dire يعني واش يبين واش يدوز الضوء او لا. لو ميتaux oui il est opaque لا يسمح بمرور الضوء. les verres ماشي opaque ils sont transparents. les plastiques ماشي transparents وماشي opaque ils sont translucides يعني نصف شفافين كنقولوا كلكا. كاين اللي كيبين وكاين اللي ما كيبينش. ندوزو لا ديستينكسيون اونتر لي ميتaux. كيفاش نفرق ما بين لي ميتaux؟ هنا كيداروا اسئله في التمارين بحال اللغز. دونك لي كولور نشوفوا لي كولور. لو فير عنده كولور غري. لو كويفر عنده كولور روج بريك يعني احمر اجوري. الومنيوم غري. زنك غري. لاكسيون مانيتيك الوحيد اللي كينجذب المغناطيس هو الحديد ولي زوتر نو. لا ماس فوليميك اللي ثقيل اللي عنده لا ماس فوليميك ثقيله ماشي هو اللي ثقيل. لا ماس فوليميك الكتله الحجميه اللي ثقيله هو الكويفر. والاخير هو الالومنيوم اللي هو الكثافه ديالو ثقيله بليتو خفيفه. اللي كينصهر دغيا او اللي كينصهر اللي كيتعرض لا طومبيراتور اللي كينصهر دغيا هو لو زنك دغيا كينصهر. واللي كيبقى اخر واحد في الانصهار هو الحديد ما كينصهرش دغيا. يعني في 420 صافي الزنك كيكون صهر توتالمون كيولي ليكيد. وفي 1535 1535 دوغري سلسيوس عاد كيبقى الحديد. دونك باغ اكزومبل في التمارين كيقول لك ان ميتال دو كولور غري. ملي كيقول لك ان ميتال دو كولور غري
كناليميني الكويفر. هادشي خصو يكون محفوظ. يعني نقدر نكون كنهضر على لو فير aluminium ou bien le zinc. Oui. Non attirant par l'aimant. N'est pas attiré par l'aimant. Donc, نحيد le fer. Sa masse volumique est faible. Alors, la masse volumique est faible, ou l'aluminium. Donc, le métal ou l'aluminium. Par exemple, un métal qui est gris est attiré par l'aimant, le fer. Un métal qui est gris n'est pas attiré par l'aimant et sa température de fusion يعني كيدوب هو الاول يعني ما نقولوا كينصهر هو الاول sa température de fusion en premier نقولوا c'est le zinc. هذا comment ça marche في les exercices ديالنا. Donc دابا نشوفوا la distinction entre certains plastiques. عندنا بزاف د الانواع ديال البلاستيك. À notre stade, on va voir à peu près 5 types de plastique. Le PE والسميه ديالو le polyéthylène. من جات poly كما كنقولوا polycope polyclinique une polynôme في les mathématiques هي متعدد فيها بزاف كتكرر يعني فيها une infinité ça veut dire بزاف متعدد كلينيك يعني مساحه متعدده الاختصاصات بوليكوب يعني كتاب متعدد الاوراق هنا بولي ايثيلين ومتعدد الايثيلين بولي ايثيلين كنسميوه بي او بولي كلورور دي فينيل متعدد كلورور الفينيل كنسميوه بي في سي وكاين لو بوليستيرين كنسميوه البي اس وبولي ايثيلين تيترافطالات وكاين واحد اخر ما درتوش هنايا لو بي بي هو لو بوليبروبيلين بيان عندنا لو بوليإيثيلين لو بي او فيه جوج ديال الانواع فيه بوليإيثيلين هوت دونسيتي يعني لا دونسيتي ديالو الكثافه ديالو كبيره ولو بوليإيثيلين باس دونسيتي كنديرو بي او بي دي نورمالمون خصها تدار بي او بي دي باس دونسيتي. الوغ فين كنلقاو هاد لي زيليمون هادو كنلقاوه مثلا في لي باركيت كيكون من الفرشي هادوك لي باركيت يكونوا من فرشي مثلا من لي فيلم اليمونتير هادوك لي فيلم اليمونتير هذا بابي اللي يكون بالبلاستيك هذاك لي فيلم اليمونتير حتى هما كيكونوا من لو بي او لو بوليإيثيلين. هاد الماده هادي زوينه بزاف وكتحمل الرقم 2 و4 هذا الرقم 2 و4 هما كيعطيونا فقط النوع ديال البلاستيك وهاد العلامه ديال تريونغل هاد التريونغل اللي كيعطينا الفكره على ان هاد الماده هادي ممكن نديروا لها الغوسيكلاج نقدروا نديروا لها الغوسيكلاج. اخطر انواع البلاستيك هو لو بي في سي اخطر انواع البلاستيك فيه البي في سي علاش حيت فيه لو كلور والكلور كنعرفوا انه سي تري دونجورو في الاحتراقات ديالو كيعطينا غازات اللي فيه هي الاسيد كلوريدريك حمض الكلوريدريك اللي هو تري دونجورو غنشوفوه في لي كور بروشين ان شاء الله. كيحمل العلامه 3 وعقلوا على هاد الثلاثه هادي من نشوفوا العلامه 3 صافي دير هاد النوع البلاستيك هو خطير وردوا منه البال كي كنديروا فيه لي كانال يعني ديال لاسينوسمون قوادس ديال البلاستيك ولا مثلا بيدوات ديال جافيل او لا اي حاجه ما كتستعملش في لاليمونطاسيون في الاكل ما عمرنا نستعملوها في الاكل هاد البلاستيك نديروا بها طباسل او لا شي حاجه اخرى اللي تستعمل في الاكل امبوسيبل حيت فيها مواد خطيره. لو بوليستيرين متعدد الستيرين كيحمل الرقم 6 وهاد لا بوليستيرين كنلقاوه بزاف في الياغورت اما في لي بوتاي ديال العصير دانون في بزاف ديال الحوايج وكنلقاوه حتى في القرعي ديال الماء نشربوا بهم. دونك لو بوليستيرين ماده
اللي ما خصهاش تكون عرضة للأشعة ديال الشمس لأنها كتتفاعل مع الأشعة ديال الشمس، وبالتالي ينصح أننا نستهلكوها مرة واحدة، يعني ما نبقاوش نستعملوها مرات عديدة. كندوزو البولي ايتين تيترافطالات البي او تي، هذا كيتستعمل في قراعي ديال الماء، كتلقاو فيه الرقم 1، هي مادة حتى هي كتستعمل مرة واحدة. كيبقى لينا لو بي بي كيحمل الرقم 5، لو بي بي اللي كيحمل الرقم 5. دونك كنصايبو به لي بارشوك ديال السيارات ولي كورد، يعني لي كورد يعني الكوردة ديال يعني الحبل اللي كيكون اون بلاستيك، وكنصنعوا بهم بزاف ديال الحوايج. هذا النوع ديال البلاستيك اللي هو حتى هو ما كيخصوش يتستعمل في الاكل. Est-ce que c'est clair? Donc pour les différencier, nous allons procéder à une série de tests باش نفرق بيناتهم، لانه الا تحطوا قدامي هاد الانواع ديال البلاستيك ما يمكنش نفرق بيناتهم، وبالتالي je dois procéder à un test ولا des tests pour bien différencier entre ces plastiques باش نعرف شكون هو لو بي في سي وشكون هو لو بولييثيلين وشكون هو لو بولي تيترافطالات وشكون هو لو بي اس وشكون هو لو بي بي. دونك نبداو لو تيست اللي خصنا نديرو. اول تيست هو تيست دو فلوطابيليتي. كنشدو ان ريسيبيون كي كونتيان دو لو دوس اللي هو فيه الماء عذب ديال الروبيني، وكنحطو فيه لو بولي ايثيلين تيترافطالات، وكنحطو فيه لو بوليستيرين، ونحطو فيه لو بي في سي، ونحطو فيه لو بي او. وشنو كنلاحظوا انه لو بي في سي والبي او تي والبي اس ديسون اون با دو ريسيبيون، يعني كتهبط في القاع ديال الريسيبيون، وكيبقى لنا واحد النوع ديال البلاستيك كيفلوط على سيرفاس دو لو. هنا كنقولوا ان هذاك لو بلاستيك الوحيد اللي بقى en flottant sur la surface de l'eau هو لو بولي ايثيلين بدون نقاش. يعني ما كاينش شي نوع ديال البلاستيك اللي كيفلوط اوسي سور لو دوس سوف لو بولي ايثيلين. من بعد شنو كنديرو؟ كنزيدو شويه ديال الملحه en ajoutant du sel en grande quantité. ملي كنزيدو شويه ديال الملحه شنو كنلاحظوا واحد من هاد الانواع اللي هو لو بي اس كيطلع حتى هو على سيرفاس ديال لو صالي، وهنا كنقولوا هذا اللي غيطلع غنعرفوا راه بي اس. دونك من كيطلع داك النوع ديال البلاستيك كنعرفوا لو بوليستيرين. دونك هذه كونسيرنون لا فلوطابيليتي. كندوزو التيست دو لا كولور دو لا فلام. دونك غنشدو هذاك لي بلاستيك وغنحرقوهم. من كنحرقوا الانواع ديال لي بلاستيك واحد فيهم اللي هو بي في سي كنشوفوا عنده كولور فيرت، كولور دو لا فلام فيرت. علاش هذيك دو فيان لا كولور فيرت؟ كنعرفوا انه في السنه ديال الثانيه اعدادي دوزيام اني كوليج شفنا لي زاتوم وشفنا الكولور ديال الاتوم دو كلور ولا ريبريزونتي بار واحد السيركل دو كولور vert. Ah, c'est pour cela, ça vient d'ici, avec la couleur, la coloration vert du chlore vient d'ici. Donc, le PVC, ou puisque le PVC fait une quantité du chlore, hein, donc on remarque le dégagement d'une coloration d'une flamme verte. Par contre, les autres, كنلقاو une flamme normale اللي هي إما jaune إما bleu. Bien. Après, test de rétraction dans l'eau bouillante. L'eau bouillante هو ماء مغلى. Donc كنغليو الماء وكنحطو فيه هاد الانواع البلاستيك. الوحيد اللي كيتكمش كنسميوه s'enroule sur lui-même. s'enroule sur lui-même كيتكمش. الوحيد اللي كيتكمش هو لو بولي ايثيلين تيترافطالات. لي زوتر ما كيوقع لهم والو، كيبقاو كيف ما هما. مي لو بولي ايثيلين تيترافطالات كيتكمش. كنعرفوا هذاك اللي غيتكمش هو لو بولي ايثيلين تيترافطالات. اخر تيست هو
نزيدوا واحد لا سوليسيون لا ديسوليسيون دون لاسيتون يعني الذوبان في الاسيتون كنحطوا جميع لي بلاستيك في الاسيتون هي واحد الماده كتذوب لينا بعض الاجسام من كنحطوا هاد المواد كامله كنشوفوا واحد اللي كيذوب في ديك الاجسام اللي هو لو بوليستيرين اي اتاكي باغ لاسيتون الوغ كو لي زوتر ما كيوقع لهم حتى شي حاجه دونك نعقلوا انه افيك لو ديستيلي لو بي او كيطلع الفوق لو بي او كيطلع الفوق وكلشي كيهبط افيك لو سالي لو بي اس كيطلع الفوق كلشي كيهبط الكولوراسيون اللي كيعطينا فيرت هي ديال بي في سي و لي زوتر كاينه كولور نورمال واللي كيتكمش ممكن نديروه في الماء المغلى هو البي او تي واللي كيذوب لنا في لاسيتون هو لو بي اس هادشي يعني لا ريزومي خصها تكون محفوظه لاننا نستعملوها في التمارين اللي غيجيو باغ لا سويت. Le test de flottabilité permet de différencier les polyéthylènes PE ou le polystyrène PS et d'autres matières en plastique. يعني هاد la flottabilité كنحدو بها ال PS و ال PE. PE flow douce و ال PS flow salé. التيست ديال لي كولور كنحدو به لو PVC فقط. والتيست ديال لو بويونت كنحدو به لو PET فقط. والتيست ديال ديسوليسيون في لاسيتون كنحدو به البي اس دونك البي اس نقد الا ما كانش عندي لاسيتون نقدر نخدم مع بلو سالي كذلك لما كانش عندي لو سالي كنخدموا بلاسيتون ولكن في الغالب تيست كنديروه بلو سالي في لاسيتون كيكون قليل في بعض المؤسسات التعليميه دونك ليكزيرسيس هذا اكزيرسيس عباره عن لغز كي سويج شكون انا Je suis un conducteur électrique. أنا موصل للتيار الكهربائي. إلا كنت وي je serai un métal. غنكون معدن. إلا قلت وي إلا مشيت في هذا لو تراجي غنكون معدن. إلا قلت لا غنكون إما بلاستيك إما زاج إما فيغ. دونك نمشيو في هذا لو كوتي هذا ديال نو. دونك je suis pas un conducteur électrique. Donc, je suis un plastique. Le plastique, je flotte. Je flotte dans l'eau douce. أنا كنت فوق في الماء العذب. إلا كنت وي غنكون لو بوليستيرين. إلا كنت نو غنكون إما le PS واما le PET واما le PEP واما le PVC دونك هنايا مجموعين كلهم je donne une couleur verte شكون انا هنا غنكون le PVC je flotte sur l'eau salée شكون انا le PS فوالا دونك هذا نوع من التمارين غندوزو je suis conducteur électrique غنكون انا ان ميتال Donc, on dit métal. Je suis de rouge, je suis de couleur rouge. Rouge brique qui m'appelle. Les rouge brique, déjà, dès qu'on rouge brique, où est le cuivre? Il est quand rouge brique, oui, on connaît le cuivre. Il est quand attiré par les manches, on connaît le fer. Le fer, il est attiré par les manches. Donc, نوع من انواع التمارين اللي كيتحطوا في الامتحانات je donne une couleur دابا ديال la continuité دابا انا ديجا le PVC je donne une couleur verte de la flamme الا كنت وي غنكون PVC الا كنت نو غنكون اما le PS واما le PET واما le PEP je m'enroule sur moi-même dans l'eau bouillante يعني كنتكمش ما كنتعرض للماء الساخن غنكون le PET le polyéthylène tétraphthalate je suis attiré par les mots كما قلنا هو le fer je suis le métal le moins dense la densité ديالو ولا نقولوا la masse volumique ديالو صغيره و les moins dense هو l'aluminium. Qui je suis l'aluminium. Tout simplement, on a terminé le cours d'IANA. Une autre fois, il y a des questions.
يخليهم لي في les commentaires. Je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Ciao, ciao.